قصص غرام بالجملة على حد تعبيرها زي القمر. وكل ما كانوا يسألوها عن الموضوع كانت شحرورة الوادي تقول بصوتها الجبلي وبنبرة قوية إنها قادرة على محو أكبر قصة حب بثانية وحدة. قابلت كتير فرشولي عشان الأرض حرير وشفت كتير. مشوار صباح العاطفي كان طويل، تخللته محطات من العشق، الدموع، الفرح وخيبات الأمل. أما عدد زيجاتها فكان 7. يا رب تشتي عرسان تا يلحقني طرطوشي. بعمر 19 سنة تزوجت صباح من نجيب الشميس وهو كان بال40، وأنجبت منه ابنها البكر صباح. ويقال إنها تزوجته هربا من والدها، وسبب الطلاق الأساسي كان فرق السن بيناتهم. ألف اسم الله ويغسل عيني خليها الأمة إن شاء الله. بعد تجربتها الأولى عاشت صباح قصة حب رومانسية مع عازف الكمان أنور منسي فتزوجته، وكان عراب زواجها الموسيقار الراحل فريد الأطرش. ثمرة هالزواج اللي ما دام إلا بضع سنوات كان بنتها هويدا، ومثل ما صرحت سبب الطلاق كان سوء معاملته لإلها. قبل ما يقترن اسم صباح بثالث أزواجها المذيع المصري أحمد فراج، كتار راهنوا على فشل هالزواج يلي ما دام إلا عامين. ولاحظوا إنه صباح بهالفترة غيرت كتير بأساليب حياتها وحتى بطريقة لبسها. أما هي فقالت إنه سبب الطلاق تدخله بحياتها الفنية. وعالمي ضبت يابي وراح طيحة لعند أحبابي مسافرة عجناح الطير تذكروني بغيابي. بعد وقوفها أمامه بفيلم إيدك عن مراتي انقلب هالدور السينمائي لحقيقة، ودابت صباح بعيون ملك السينما رشدي أباظة وقرروا يتزوجوا. لكن هالزواج ما دام إلا 5 أشهر، فطلبت صباح الطلاق وتم فعلا بعد دعوى قضائية. لو تشرق أو تغرب. بعيداً عن الوسط الفني، زوجها الخامس اختارته من الوسط السياسي، فتزوجت بالسبعينات من النائب يوسف حمود يلي كانت تناديه بدلع جو. وبعد 7 أشهر كان جو حمود أول زوج بيطالب هو بالطلاق من صباح، ويقال إنه السبب كان ظهور صباح بملابس معدنية قصيرة خلال افتتاح إحدى المسرحيات الغنائية. دخلك لتعلقني فيك أنا حبي نار بتكويك. بعد جو حمود وعدم تفهمه لحياتها الفنية قالت صباح التوبة للزواج، لكن نظرة واحدة من الفنان المسرحي وسيم طبارة كانت كافية حتى تعيد الكرة وتلبس الفستان الأبيض للمرة السادسة. رقصني دخلك يا حبيبي. الزواج السابع والأخير كان بلندن مع الفنان الشاب فادي أنطار المعروف بفادي لبنان. وبعد 17 سنة من زواج قالت عنه إنه كان سعيد فقط أمام الكاميرا، ولامت فيه فادي على إهماله لإلها وقالت له ما عرفت كيف تحافظ على صباح. ويا دلع يا دلع الدلع بالحلوين طلع. أما آخر مرة فصباح ما تزوجت، خطبت بس، والحبيب كان ملك جمال لبنان عمر محيو يلي تمنت لو كانت أصغر من هيك لتتزوجوا. قلبي فيك تولع. النجمة صباح سكنت كتير من القلوب، بس قولكن مين سكن قلبها؟ ستوتة يا ستوتة إن شاء الله تضلي مبسوطة، يا حلو بريقك مليان سقينا منه نقوطة. ملكة القلوب بيناتنا اليوم، أهلا وسهلا فيكي حبيبتنا صباح. ما في نحكي عن الحب ما تكوني مزينتي لنا الحلقة، خاصة إنه مشوارك مع الحب كان طويل. كان طويل جدا. طويل. صباح بتآمني بالحب؟ لا. بعد اللي أنا شفته لا، بس إنه بآمن بأول فترة. أول بقى فرحة أول فترة يعني بتخلق كبيرة وبتصغر كل شيء مثل المصيبة. ايه.
مثل نصيب الحب يخلق كبير وبتصغر مش هيك؟ اول طيب فتره كثير حلوه. هل بحثتي عن الحب كل حياتك؟ يعني اكيد في بحث كان عن الحب، يعني كنت حابه انك تحبي فعلا؟ ايه معلوم، كنت اتمنى. بس هالشي ما صار. يعني انا في شخص حبني كثير، هو جو حمود الله يرحمه، حبني بشكل جنوني. لما زعله يجي كريزة قلب، يقع بالاسانسير، يقعد على الدراج ناطر كل الليل. يعني كان شخص مهم جدا. نعم. وما صدقوا انا الا الاخت هذا يوسف وهبي حيجي يمثل يلا. نعم. وبعدين راح طلع مزبوط عنده القلب يا حرام، وصار يقول له للحكيم دخيلك ما تشيل الجهل فيها صباح. شيل الجهه الثانيه. ايه حبني كثير وانا حبيته، بس كان كمان انه ما امنت كثير بحبه بالاخر، لان اجت وحده انا عم بمثل على المسرح قاطعه شرايينها. ايه فجاي من الارجنتين ترى، قال لها تعي وبتجوزك، واجت لقيته مجوزني، قطعت شرايينها واجت لعندي على المسرح. انتوا على المسرح فتت لعندي وقطع شرايينها. ونزل هو على المطبخ تخبى، وانا كل بين مشهد ومشهد ابكي، عرفت كيف؟ فوت مسح دموعي وابكي، انه مش قليل انصدمت بعد كل هالحب اللي بحبني اياه. وهيك قصتي معه لحد قبل يعني ما يموت. قال لي انا ما بغيرني عنك وغير حبي عنك غير الموت. بس حتى لو صار شويه خيانات معلش بين وقت ووقت يعني. ايه يعني انه الخيانات بيكون بالدم، بس الحب غير الخيانه. الحب يعني الحقيقي هو الحب تعلق بالروح. ممكن الشخص الواحد يتعلق بانسان ويخونه. نعم. طب صباح مين حبت؟ خبرتينا انه هو حبك انت. انا حبيت جو كثير، وحبيت رشدي اباظه كثير. قديش بضاينك الحب؟ حبيت وسيم طباره كمان، حبيته كثير. كل اللي جوزتيهم حبيتيهم ولا؟ ايه بالاول كثير حبيتهم كثير. قد ايه كان يضاين كل حب؟ يعني كل حب 5 سنين هيك. انه لو ضاين حب مثلا فادي لبنان 17 سنه قعد معي، كنت ضليت كملت معه، بس فادي حب غيري بعد 17 سنه. ايه. هلا بدنا نحكي ست جولي عن هالموضوع، باي مرحله ممكن يكون بحب شخص ويوقع بغرام حدا ثاني؟ هي مرحله مهمه يعني. هون في واحد يكون بحب شخص ويحب حدا ثاني، يحب اثنين سوا؟ لا، كحب هو الانسان بيقدر يحب شخص واحد، بس ممكن يوقع بالغرام مع شخص بغرام. كنا بعدنا عم نحكي بالمرحله الاولى انه فيها الغرام جيش، انه بصير يشتهي حدا ثاني، بده يرجع يشعل هالنار، يحس بشيء مختلف، يعني تيطلع من هالعادات اليوميه اللي عم بيعيشها مع نفس الشخص، دائما نفس التكرار. بفكر انه بركي اذا بشوف حدا تاني بصير بحس انه بعدني بعجب، يعني امور مثل هيدي بصير يفتش عليها مع الشخص الثاني. يعني بيكون بالمرحله الخامسه الاستقرار والقبول الاخر، بس قادر حاضر ينغرم، يعني يفوت بالمرحله الاولى. مش مضبوط؟ بتصور بالمرحله الرابعه بعدين ما بقعد في حوار، ما بقعد هو الحوار، هو يزهقوا يعني، بصير في ملل. ايه نعم. هو في شخص في مفكر بيقول انه بالحب دائما في واحد ضجران والثاني عم بيتعذب. ايه واحد ضجران من الثاني قبلين ما بقى يحكي. إيه انا كنت حب شاب كثير كثير، قلت لا بعده شاب، مع انه لايق لي بعد حبها، بدي حب. معلوم. انت عنوان للحب. معقول؟ بس قد ما صار لي صدمات بطلت اعرف حب. كنت حب شاب وانا بامريكا، قلت خليني انساه، لانه مش مناسب الي والناس عم بينتقدوني هيك. كل يوم تليفون عم بيبكي، تعي تعي تعي، شو بعدين لوي قلبي. قلت انا خليني رحت على لندن، كان هو موجود، وصلت يعني غير شاب، كانه في حدا بحياته، عرفتي كيف؟ طب ليه عذبتني هالقد هالمشوار لوحدي انا بهالعمر ومدري شو؟ ابدا. هي انتين من زمان؟ ايه من شي سنتين. مش من زمان، من سنتين. نعم. فقمت انا شو عملت؟ ضبيت ثيابي بالسر ووصلني شوفير على اوتيل كله عبيد، ما عرفت حالي. المهم انزل، طلبت القنصل، قلت له انا بهالاوتيل قنصل لبنان، واذا صار لي شيء او هيك تبقوا يعني اهتموا فيي. فوصل هو على الاوتيل بالليل، تاري قال لهم بالاوتيل ما في فوضى مطرح ما كنا، بدك تقولوا لي التاكسي اللي وصلها. فقالوا له التاكسي الفلان اجى لعندي، قال لي قومي. قلت له لا الليله خليني ارتاح، ان الله راد بكره على رواق وهيك.
ثاني يوم بكره قلت له للقنصل انا راجعه على امريكا، حملت اغراضي ورجعت على امريكا ونسيته. ما صار شيء يعني. ما صار شيء. هو حبك، جيتي تشوفيه، ما عاد بده. ايه ما عاد بده، ما بعرف يعني في ناس خذلوكي بالحياه، مش كلهم ركضوا وراكي يعني. انا لهلا ما بعرف ليش ما عاد بده. هلا اذا عم بيسمعنا يمكن يقول لنا او يمكن يتصل فيكي، مين بيعرف. يعني عجبك كشخص؟ ايه طبعا. شاب حلو؟ كثير. قد ايه عمره؟ شي 24. كبير. صباح بتحب الشباب الصغار بيقولوا، ليش؟ بحب عشرة الشباب الكبار هيك أصحاب، بس الصغار بفتحوا القلب هيك، بفوتوا حلوين، طلتهم حلوة. غير شيء. شباب حلوين يبقوا. انت ما بتحبي الرجال الكبار يعني، بضايقوكي؟ لا يعني يسعلوا وينبحوا وغير شو صار. اقعد انا عايش فيهم، شو بدي بهالقصه. حبيهم شباب، اذا سالتي انت يهتموا فيكي على القليله، مش انه انت تهتمي فيها. برافو عليك. على كل حال مثل ما بنشوف انه الصبوحه غيرت المقاييس والمعايير. لو رجل كبير بالعمر حب بنت صبيه ما عليه، بيقبلوا. اذا امراه اكبر من الشاب بالعمر او ست اكبر من الشاب، يا لطيف بيعملوا لها قصه. بامريكا اليزابيث تايلور كمان غيرت هالمعايير وتحدت المجتمع، بس نحن سابقينها مش هيك؟ صبوحه سابقتهم بلبنان. قصه الفرق بالعمر لها علاقه جولي اكيد بدنا نحكي عن برات المحيط الفني، بالمحيط الفني شيء ومع الاشخاص اللي برات المحيط الفني شيء ثاني. فن غير. صح. هلا الفرق بالعمر وقت اللي بيكون الرجل اكبر من المراه بالعمر، مثل ما قلتي منا هالمشكله الكبيره، لانه اجمالا وفي كثير مجتمعات في قبول للموضوع. وبيفتش على صبيه اصغر منه بالعمر، لانه هي بتقدر تعطي اولاد اكثر. وهو ما عنده عمر بيحدد له لحديت امتين بضل يقدر يجيب اولاده. هيدا قصه الانجاب يعني، هو الانجاب. بس بغير موضوع ما لها علاقه الفرق بالعمر. لا، فيها المرأة تحب رجل أصغر منها والرجل يحب امرأة أكبر منه. قد ما الفنان العالم بتحبه وبتدلعه، ما بقعدش يشوف في حب حده. يعني اللي قاعد حدي إنه ساعة بيضايقني، ساعة ما إلي قيمة عنده، ساعة مدري شو، بضل أنا حب الجمهور بيتمنوا مثلا يسلموا علي يبوسوني، إنه هيدا حبه اللي حدي ماشي قدام هالناس، بيظهر يعني حبه كثير. يعني الإنسان اللي عنده صورة كبيرة، النجم المنتصر، صعب انه يحب. مثل ما بيقولوا الحب ياتي دائما من احباط، من زعل، من حزن. انسان بيوقع بالحب لما بيكون عنده حاله من الاحباط، بيكون في شيء هرمون بيشتغل كمان هون، بينزل عند الانسان وهالهرمون بيسيطر، بيكون صار عنده قبول واستعداد لان يقع في الحب وقفه اعلانيه ومنتبه سوا. رقبوا بعد الاعلان. بحاله جديده، والحب اوله حلو. نعم. في 3 اشهر وبعدين بيبتدي الملل، عرفتي كيف؟ لاحظتي قد ايه مختصره اول مرحله 3 اشهر. او اذا كان خصوصا اذا ست مشهوره، فكتير الرجال بيتعقد منها. نعم طبعا. هيدي كمان بدنا نحكي عن الموضوع، انه هل الرجل المراه مع بذراعي او حول ذراعي رجل مشهور تكون فخوره، اما الرجل مع مراه مشهوره بيكون حاسس بعقده معينه، شخصيته قليله، بخاف وما بيقدر انه يقبل هذا الموضوع. ليش جولي؟ هلا المعروف انه الرجل دائما هو راس المراه بمجتمعاتنا خاصه، مجتمع الذكوري في العالم تقريبا. نعم، مشان هيك بحس كانه هي عم بتقلل له من قيمته وقت اللي بتبقى هي اللي بارزه اكثر. هلا مش دائما هيدي الحاله مزبوطه، يعني اوقات كثير بنلاقي اشخاص بالعكس بيصير يشوف حاله فيها وقت كل ما هي بتكبر كل ما هو بيكبر كمان معه. يعني شغله كثير راجعه للنرجسيه بشخصيته للرجل، اذا هو كثير عنده شخصيه نرجسيه هو المرجع، بده هو دائما. كان في كاتب كثير كبير بمصر، نعم، له اسمه، يعني حبني حب ما شفته بحياتي. ومره كان عندي صنعه صغيره بالبيت هيك، مرات شوف انه عيني مش مزبوطين، فرحت انا على الاستوديو عم صور، قال في ربع ساعه تاخذوا قهوه. بهالربع ساعه جيت على البيت انا لقيت على التخت معه. ايه وهذا اللي بحب كثير. كان وراح على المستشفى بعد هالقصه، يمكن بيعمل نوع من الانتقام وتعذب، ما بعرف انه انت صباح، انا بدي احاول اني انزل لك هالتفوق بهالطريقه، يعني وتجوز وضل يحب يشوفني كمان يعني. بس انت فهمتي هالموضوع انه هو عم يعمل هيك لانك صباح فهمت انه الرجال الرجال الخيانه بدمه،
غير الحب. الحب شيء والخير يمكن لانك صباح بفضل إيه يحب كمان. حدا يقدر يحس حاله انه هو عم بيكسرك او عم بيكسر هذه الاهميه اللي انت عندك. بس زمان كان في حب زمان، هلا لانه الستات الحلوين كتير والحب صار سهل، زمان حتى يحب وحده الواحد صعب. نعم. فليكي ملك انجلترا ملك ترك العرش تبعه العهد مشان وحده حبها، هيدا حب. هذا حب حقيقي وعايش معك الحياه، انه مرق بكل المراحل. روميو جولييت، قيس وليلى، زقزوق وظريفه. مين زقزوق وظريفه؟ اثنين مصريين. ايه في زقزوق وظريفه. قصة حب بيناتهم؟ حبيت فيجيك. هاو حبوا بعضهم هن من الزقازيق، حبوا بعضهم كثير وبعدين قتلوا بعضهم. يعني ما قدروا يتجوزوا. نعم. لو كان تجوزها كان قتل حاله كمان. ايه بس لو بقيوا مع بعض وكان تغير كل طبيعه الحب تتغير مع الزواج. بيقول سانت اكزوبيري انه لا نرى جيدا الا من خلال القلب، يعني القلب هو اللي بيقشع الحقيقه اكثر من شيء ثاني، مع انه بيقول الرجل يحب بنظره والمراه باذنيها، يعني المراه بتحب كلمات الحب. رح نرجع انه هلا سيطرت هالرؤيه عند المراه، يعني لغه الحب والحوار عادت من جديد من بعد ما اندثرت بالستينات، عادت الى حوار والرومانسيه، ورح نشوف انه العالم عم بيعود الى الرومانسيه، انما رح نقشع قصه حب مع مبصره وغير مبصر.